يا وردي مين يشتريك. صباح الخير، صباح الخير يا فل. صباحو. صباح الخير يا عسل. هلا يا حبيبي، اهلا. هلا استاذ. اهلا. ازيك؟ كيفك يا حبيبي؟ الحمد لله. يعطيك العافية. الله يعافيك. شو مفول عندك مبين هون كمان؟ الحمد لله complet. والله الموقف complet يا زلمة. انت مصري؟ مصري. ايه، عم بتروح على مصر؟ من وقت لوقت يعني، حسب بنشوف العيال. ربنا يخليك يا فندم. حبيبي ليك دايرة بعدها، انتبه. ايه يعني زبط لي صفوتك. ليش تركتها دايرة يا زلمة؟ خي انت هلا بتزبط لي بطريقة معينة، انا بدي اوصل مشوار واجي. من عيني دي قبل هيدي. ليك حبيبنا هون دايما بتضل مفولة عندكم، انا رحت لهونيك كمان الكومبليات يعني كله. الحمد لله complet مفولة. يعطيك العافية. مفولة. فاذا زبط لي وضعها، واصل مشوار وراجع، okay يا خيي؟ خد راحتك يا زلمة، احنا ما احنا موجودين هنا. كل قد ايه بتروح على مصر؟ احنا بتوعك كل 6 شهور 7 شهور. حبيبي حبيتك، انا حبيتك. الله يخليك. يلا بس هيك انتبه على الدايرة وزبط لي مطرح كثير حلو. وانا حبيتك تنسيت النوم. لا ما يا خوفي تنساني. يلا يعطيك العافية. الله يخليك. هلا بحاسبك بالرجعه. ولا يهمك يا زلمة، ولو الناس لبعضيها. مهضوم هي. الو، ايه خيي، ايه خيي، حبيبي يا حبيبي، وحياة الله انا نسيت لك لانه انتهيت، راحت عن بالي. انت وين هلا؟ يلا على الدورة، بدي شي ربع ساعة يمكن اذا ما في حاجة تصير. يلا هلا بدي ارجع بروح لعندك دغري، كنت جاي واصل مشوار لهون. يلا bye. يا بور قول ليك حبيبي، وين؟ اعطيني هالسيارة الله يخليك، جيب لي. شو مبين على السريع يا زلمة؟ انا كنت مفكر طول اكثر بس مضطر، بدي اروح هلا مشوار على السريع، اعطيني الله يخليك. امتى رحت وجيت؟ يا خيي هلا كنت عم بحكي مع واحد، بدي اروح هلا، بدي جيب لي السيارة. صارت جوا يا زلمة. شو هيدا؟ شو هيدا؟ سيارتي هلا اعطيتك اياها، شو صارت جوا يعني؟ شو هذا؟ انا حطيتها جوا يا زلمة. لك ما صار لي دقيقة تاركة، كيف صارت جوا هيك؟ الحمد لله complet كله صارت جوا. طيب جيب لي اياها، بدي امشي انا تاخرت. يا زلمة حتى طلعها بدها شي نص ساعة. لك بدقيقة صارت جوا، نص ساعة تطلع، كيف هاي؟ ويمكن 3/4 الساعة. جيب لي السيارة بدي امشي، كيف بدي اروح على الدورة هلا؟ خذ تاكسي يا زلمة. لك شو تاكسي؟ او سيرفيس. يلا على النهار. لك جيب يا إذا بتنطر بجيبها لك يا زلمة. لك شو بدي انطر نص ساعة عم بتقول؟ ايه الناس دي؟ الله الله الله.